هاي يا حلوين، اشتقت لكم انا. كل شي منيح وبرني ربكم. واخيرا ال link تبع الهودي اللي محطوط عليها حب وحنان وقصصنا الحلوة، كان ماله متوفر. الدبانة كان ماله متوفر. يي ثواني هلا بعيد. ايه تخبروني، حطيت لكم اياه بال story الماضي انا، كرمال نجي مطعمين مع بعض بالحفلة الجاية، كلياتنا لابسين مثل بعض هيك ونعيشها. يورني ربكم. هاي حط لكم ال link كمان مرة هون. يلا حب وحنان، بشوفكم. صباحو، ليش هيك موقفينه؟ حاب تشمسهم؟ ما عم نطلع من البيت، ما عم بيشوفوا النور، ليك هيدا غسيل.